السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يعني توتوريالز. اليوم ان شاء الله راح نديروا لي ماكارون على شكل ويني دو بو. بدون اطاله نخليكم مع المقادير. اذا هنايا راح نوريكم لي زوتي اللي خدمت بهم. نسحقوا ان بول، ان غران بول باش نقدروا نخلطوا فيه. نحتاجوا اون سباتول، نحتاجوا ان باتور، ان سامبل باتور، نحتاجوا دي كولورون اليمونتير اون جيل ولا بودر ولا بات، نحتاجوا اون دوي روند، دي بلاطو ندير لهم بابي كويسون. فوالا هنا عندي لي غاباري اللي جلي امبريمي باش نتبع فوقهم. هنا عندنا بياض البيض. بياض البيض سي امبورطون، لازم تخرجوه، لازم تفصلوه على الصفار 24 ساعه على الاقل، ولازم يكون في درجه حراره الغرفه كي تجوا تخدموا به. عندنا 75 غرام تاع سكر عادي، 75 غرام تاع سكر غلاس، و75 غرام تاع بودرة اللوز. فوالا نبداو نحطو في لو بول تاعنا بياض البيض، وبالباتور نخلطوه حتى نتحصلوا على اون موس صغيره خفيفه بلوتو. فوالا كيما راكم تشوفوا نبداو بسرعه منخفضه. انا تحصلنا على لاموس هاي ليك. دوكا نزيدو نجيبو نحطو الكميه الاولى تاع السكر، نحطوها على دفعتين دائما على سرعه منخفضه ولا متوسطه. نخلطو هذاك السكر حتى نحسوه باللي داب، وهذاك البياض او شرب هذاك الكميه تاع السكر كامل. الان نزيدو الكميه الثانيه تاع السكر. هنا نقدروا نزيدو لا فيتاس تاع الباتور حتى نتحصلوا على بياض متماسك. لازم السكر هذا كامل يذوب ولا يبقى كميه قليله ماشي حاجه. فوالا هاي ليك لا تيكستور اللي نتحصلوا عليها، لو باك دوازو. في هذه المرحله نجو نزيدو لي كولورون. انا راني حابه ندير لو كولورون اورانج، الوغ نخلط لو روج و لو جون، نديرو بان كوردون باش نتحكموا في الكميه وما يجيناش بزاف فونسي، او ميم طون باش ما تبدلش لا تيكستور تاع لي ماكارون تاع لا بات. كيما راكم تشوفوا راني بزاف نحاذر باش ما نديرش بزاف. ومن بعد تخلطوه وشوفوا خلطوا بالباتور بسرعه منخفضه، اقل سرعه. وشوفوا اذا خص من كاش لون تزيدوا، هي من الافضل ديروا اللون البرتقالي مباشره. هنايا وجاني بزاف خفيف، راح نزيد له. هذا هو اللون اللي راني نحوس عليه. دوكا نزيدو نديرو لو سكر غلاس ولا بودر داموند، نجوزوهم في ان تامي مع بعض باش نتحصلوا على بودره مهويه، وباش ينحلوا لي غرومو تجينا فاسيل في لو ميلونج تاعها. بودرة اللوز مهم جدا نديروها على 2 دفعات. نديرو لا بروميير موتيي نخلطوها مليح مع الخليط تاع بياض البيض، ومن بعد كي يتخلط بيان نزيدو الدفعه الثانيه تاني كيف نخلطوها مليح باش نجوزو المرحله تاع لو ماكاروناج.
فوالا. هنا نبداو المرحله تاع لو ماكاروناج. كيما راكم تشوفوا راني نشد الخليط وجليك خاص في لي بور تاع لو بول. شوفوا كيفاش تكون لا تكستور تاع الخليط في الديبي، تكون متكتله. كي نرفدوا كميه تاع لاباط بلا سباتول طيح كتل على شكل كتل. حنا لا تكستور اللي انا نحوسوا عليها سي كي نرفدوا لا سباتول، نرفدوا كميه من العجينه بلا سباتول طيح لنا على شكل شعريط، ان روبون، تشكلنا ان روبون. فوالا نكملوا بهذه العمليه. اون اكراز ونعاودوا نطموا لاباط، و chaque fois اون فيريفي اي بدات تبدل لا تكستور تاع لاباط كيما راكم تشوفوا تاع لاباري، اون va dire لاباري ماكارون. نكملوا هكذا و il faut vérifier après chaque tour parce que ما لازمش نكثروا لها لو ماكاروناج sinon elle va être trop liquide وما راحش يخرجوا لنا لي ماكارون تاعنا. فوالا. انا هنا رايحه نزيد لها شويه برك كما انا رايحه ندير دي كاركتير سي با دي ماكارون دونك راني حبيتهم يكونوا ان بو بلو ليكيد سي بلو مانيابل بعدا. فوالا راكم تشوفوا كيفاش ولا لو ريبون. راني زدت لها كومام ان تور. فوالا ان تري بو ريبون. هنايا نجيبوا لي بوش تاوعنا. وحده راني رايحه ندير فيها لا دويغوند، وحده راح نخليها هكذاك باش ندير بها لي بتي ديتاي، لي زوغاي تاع لورسون و لي بات تاوعو. هنايا نجيبو لي بلاك تاوعنا اي اون فا غليسي لو غاباري تحت لو بابيي كويسون باش نقدروا نرسمو فوقو. ولازم نلصقوا البابيي كويسون ب اون بيتيت بات، اون فا لي كولي في لا بلاك باش ما يجينيوناش كي نكونوا نديرو في لو بوشاج. فوالا دوكا نبداو نديرو لو بوشاج. نبداو بلو رون بهذه الطريقه حتى نكملو كامل لا بلاك الاولى تاعنا. ومن بعد تيك ما نروحوش نديرو لا دوزيام بلاك حتى نديرو هذه لا بلاك الاولى في لو فور. علاش؟ باش ما ينشفوناش بزاف لي ماكارون ويتشقوا لنا في لو فور. نجو نديرو لي ديتاي، لي بتي ديتاي هذوك لي زوغاي اي لي بات تاع لورسون. فوالا هكذا حتى نكملو كامل الحبات. وآلة دان كيردون نجو نسقموهم منها باش يخرجوا لي بول دار ومنها باش يتسقم الشكل تاعهم. هاي ليك دوكا نجو نديروهم في لو فور. بلوتو نهضر لكم على لو سيشاج. شوفوا راهم هنايا خليتهم واحد 4 ساعه نشفوا. دوكا كي نديرو صبعنا فوقها ليجيرمون ما تلصقش لاباط، ما يلصق والو في صبعنا. هنا نجو نحطوهم في لو فور بريشوفي نكونوا شعلناه. كي نبداو لو بوشاج نشعلوا لو فور داكور. كي نبداو لو بوشاج تاع لي ماكارون نشعلوا لو فور ومن بعد تيك نديروه في تمبيراتور 145 حتى 150. انا درتو 160 باسكو الفور تاعي قليل النار تاعو. il faut vérifier نديروه مود فونتيلي. il faut le mode فونتيلي باش تتوزع الحراره. هاي اللي كاي طلعت نطلعونا لي ماكارون تاعنا. راني نحيتهم من لا بلاك خليتهم ربع ساعه اكزاكتومون ان كار دور. ونجو نديرو لا دوزيام بلاك نديروها في لو فور. هنا ما نتوشيوش لي ماكارون تاعنا حتى يبردوا تماما وماشي هما نحيوهم من لو بابي. لازم لو بابي هو اللي يتنحى. نجبدوا لو بابي ماشي لا كوك تاع لو ماكارون. فوالا هنايا نتبعوا لو غاباري تاعنا جبتو قدامي وراني نديكوري فيه بان ستيلو اليمونتير، ان فيتر اليمونتير.
فوالا راني درت له العينين تاوعو. في هذه المرحله لازم لها شويه لا باسيونس، لاخاطش ما نقدروش نحو لو فوتر كي نرسمو به سي بون. فوالا نوري لكم حبه دوزيام. فوالا هاي لك كملت كاع الكميه ديكوريتها. دوكا نجو لابوشادوي. بون هذه شويه باسكو لو مونتاج بلوتو باش راني نخلط. نجو نديرو لا غاناش او شوكولا بلون. انا درت اون غاناش او شوكولا بلون سامبل يعني بازيك. نديرو فيها 100 غرام تاع شوكولا بلون و 140 غرام تاع لا كريم ليكيد. نروحو ندوبو لو شوكولا بلون تاعنا سور ان بان ماري، من بعد كي يذوب نبداو نفرغو عليه لا كريم فريش سخونه بيان شوت على 3 فوا. اشاك فوا نخلطو بيان حتى يولينا الخليط يتخلط تماما باش نزيدو لا لوطخ كونتيتي تاع لا كريم ليكيد. نحاولو نخلطو من الداخل الى الخارج. نبداو بالوسط ونبداو نخلطو حتى نلحقو للوسط. كي نكملو نجو نغطيو لا غاناش تاعنا بان بابيي سيلوفان. لازم اون دوا لو فيلمي او كونتاكت، لازم لو فيلم يتوشي لا سيرفاس تاع لا غاناش باش ما ديرناش اون كروت، ونخليوها تبرد على درجه حراره الغرفه. ولا كنتو مقلقين ديروها في ريفريجيراتور 2 زور ولا غير باش تشد روحها، هذا مكان. ومن بعد نديرو لا غاناش تاعنا في اون بوش هادوي، وكيف كيف نعاودو نجو نلصقو لي كوك تاع لي ماكارون. فوالا نكملو هكذا حتى نكملو كامل الكميه، نلصقوهم كامل. فوالا هذا هو الشكل اللي نتحصلوا عليه. ان شاء الله تجربوهم وتنجحوا فيهم. ما تنساوش ابوني.